السلام. عارفك مازال حيره وكتفكري شنو تحضري في الكيكه ديال العيد. كنقترح لك هاد الكيكه ديال الشوكولا والكراميل بثلاثة ديال الطبقات بمكونات بسيطة بزاف. enregistrez وصفه عندكم غادي تحتاجوها، اجي تشوفوا معايا. المقادير مضبوطة غادي نخليكم اسفل الفيديو. عندي البيض بحرارة المطبخ، السكر، قريصه ديال الملحة و l'extrait ديال vanille، ممكن تعوضوه بالسكر فانيلا. كنخلط كلشي وكنضيف الزيت ثم الحليب، كنخلط مرة اخرى وكنضيف الكاكاو المر او الكاكاو الحلو على حسب المتوفر. كندوزو في غربال باش ما كيبقاناش كويرات ديالو، وكنضيف الخماره ديال الحلويات، الدقيق اللي عندي مغربل من قبل، وكنخلط كلشي مرة اخرى. الخليط كيكون قوامه تقيل خفيف، كنخويه في moule اللي يكون مدهون بالزيت ومرشوش بالدقيق وكندخلو يطيب بشكل عادي. بالنسبة للطبقة الثانية، عندي فيها نص لتر ديال الحليب، عندي فيها السكر، flan ديال الكراميل، عندي النشا اللي هو المايزينا، وعندي شوية ديال la pâte ديال vanille، ممكن تعوضو بالسكر فانيلا. كنخلط كلشي على البارد وثم كنوضعو فوق البوطه يعقد على هذا الشكل هذا. ثم من بعد ما طابت الكيك كنخوي.